أنا مؤمن عيد أبو هاني، يعني لقبي المشهور فيه أبو هاني. بدأت الصوم الطبي اليوم، وإن شاء الله رح بكمل حتى أحقق فكرة القضاء على الكرش. طبعا هاي مو أول مرة بعملها، يعني بنروح الكرش بنرجعه بعد فترة لكن هالمرة لا، لأن أنا صار عمري يعني بلغت من العمر 61 سنة، فإن شاء الله بدي حافظ على الوزن اللي بوصل له المنخفض طبعا، وبإذنه تعالى راح أستمر. وهي مسألة تحدي، يعني أنا صار عمري 61 فلازم أصنع شيء، مالي خايف من أي شيء. يعني أنا حاليا متقاعد، ولكن لا يمنع هذا من أني أستمر وأقدم شيء في هذه الأوقات. فإن شاء الله إن شاء الله سوف أستمر، ولا تخافوا علي، يعني الله بيسلم. طبعا أول ما أشعر بحالة الخطر رح أتوقف. أهم شيء إنه في طبيب الشيخ وطبيب وعالم، هو الدكتور محمود البرشا، هو أول من اختص بالصوم الطبي، وهو الآن يتابعني يعني في يعني أونلاين. عملت له التحاليل والاختبارات اللازمة، ونحن على اتصال مرئي وسماعي، فكل شيء حيكون إن شاء الله مسجل موثق. حتى أني اليوم وزنت نفسي وكانت النتيجة 123 و200 جرام. يعني للأمانة دول 200 جرام كتير مهمين، بس ما بعرف، إن شاء الله يعني ححط الصورة تبع التوثيق الوزن، وربما أتمكن إني أضع نتيجة تحاليل الدم. طبعا الكوليسترول عالي عندي، يعني 400 وشوي، السكر 127، بقية الأشياء كلها طبيعية تقريبا، بس فيتامين د 16.2، طبعا هذا أقل من الحد الأدنى. بمتابعتي للدكتور محمود البرشا حيكون الوضع مختلف طبعا، في إشراف طبي كامل. وهيك حبيت انهي اليوم الاول وخبركم عنه. انا بخير، لسه ما شعرت بشيء، لسه الامر ببدايته. المشوار طويل، يعني 4 5 أو 6 أسابيع، الله اعلم. سأستمر طبعا، مثل ما قلت قبل قليل، انه لو شعرت بالخطر، اي نوع من انواع الخطر على صحتي، سأتوقف. عم نتابع نحن مع بعض تحدي فوق 60، واللي بدأته أنا بشيء اسمه الصوم الطبي. اليوم هو اليوم الثاني. طبعا أنا بحالة جيدة. قبل ما أسجل كنت عم بتمشى هون، مشيت بحدود ساعة، وماشي بالنهار شي نصف ساعة، ساعة ونص. هو يعني بين ساعة لساعتين، قد ما في يمشي الواحد بدون ما يجهد نفسه، حتى نعطي مجال للجسم يرمم نفسه بنفسه. طبعا هذا الموضوع انشرح بلقاءاتنا السابقة مع الدكتور محمود البرشا، وانشرح بطريقة علمية يعني كافية للتعريف. طبيب عم بيحكي، أنا مستمع أو محاور فقط فيها. المهم إن شاء الله بدي استمر. يعني طريق 1000 ميل يبدأ بخطوة. أنا صرت خطوتين، طريقي طوله 40 أو 42 يوم. فالأمر في تحدي، نوع من التحدي لإثبات الوجود، على الأقل لنفسي. يعني ما بدي أشرك الآخرين، لكن بدي أعطي نموذج.
منظمة الصحة العالمية بال 2020 رفعت سن الشباب رفعته لل 65. فما بالكم وانا 61 يعني عم بحاول اصنع شيء، انا لساني شباب. هذا احساسي ومشاعري، حاسس حالي انه الحمد لله رب العالمين، يعني كل شيء تمام. المهم بهاليومين يعني نزل الوزن، اكيد نزل يعني، بس انا ما مهتم انه كل يوم كم رح ينزل. انا بيهمني اني اثبت واعطي جسمي مجال لانه يرمم نفسه، والايام قادمة يعني ان شاء الله انا وياكم مع بعض كل يوم منشوف شو حيحصل. طبعا في اشراف طبي مباشر من الدكتور محمود البرشا. في نقطة لازم احكيها، انه لا يقوم احد بالصوم الا من خلال اشراف طبي كامل. يعني بدك طبيب مقتنع بالموضوع او مختص فيه، او بامكانك تسافر امريكا، اوروبا، البرازيل، المكسيك، حتى روسيا، فرنسا، المانيا، بريطانيا، كلهم موجود فيهم. يعني هاي معلومة هيك على المشي. طبعا انا بتمنى لكم التوفيق، اتمنوا لي التوفيق ان شاء الله. انا مستمر وهاي حالتي وضعي. طبعا يومين ما بين شيء اكيد، يعني كأنك لم تفعل شيئا. المهم انا موجود باذن الله، معنوياتي عالية، مستمر. راح يومين، باقي 40، اقل من 40 يوم وبس هيك. يعني الحمد لله رب العالمين. هذا هو التحدي يلي هلأ انا عم ساويه، تحدي الذات. اليوم هو اليوم الثالث. انا لما جيت وهلا طلعت الكاميرا بدي اصور، لقيت انه نسيان الميموري كارد، فقررت اني اكمل على الموبايل. ان شاء الله تكون اللقطة واضحة والمكان معروف طبعا بالنسبة لكم، ما بدكم مين لكم عليه وين. هذا اكيد واضح. المهم انا موجود مثل ما شايفين في نخلة جميرة، وتحديدا امام فندق اتلانتس، وعم حاول اني اغطي اليوم الثالث معكم. يلي بدي اقوله انه اليوم الثالث الحمد لله انا بخير، ماشي الحال، لسه ما شعرت بجوع. طبعا تغيرت طعم الفم، تغير نتيجة تكون مادة الأسيتون المتشكلة نتيجة تكسر الدهون والشحوم الثلاثية في الجسم وإنزالها، إحراقها، تغيير طبيعتها. طبعا هذا الأمر شرحه الدكتور محمود البرشا بشكل علمي واضح في لقاءاتي اللي كنت أنا وياه فيها. على أي حال المشوار طويل، والأيام إن شاء الله كفيلة إنه نتابع الموضوع مع بعض ونشوف شو حيصير بإذن الله. أنا مثل ما قلت لكم يعني التحدي تبعي شغال ومستمر، وإن شاء الله إن شاء الله باقي أقل من 40 يوم. هنشوف كيس البطاطا شو راح يصير فيه بنهاية هذه الفترة. أجمل تحية لكم والسلام عليكم ودمتم بخير. الحمد لله رب العالمين. اليوم هو اليوم الرابع. طبعا انا لسه ما تريضت، يعني ما مشيت. من الاشياء يلي حصلت
عليها بهالأربع أيام إنه صار عندي شوية خمول، يعني بحب النوم. طبعا معلومكم النوم صحة. طيب، حبيت إني أسجل بهالوقت هذا حتى ما يكون في ازدحام وما نزعج أحد من الآخرين وكون بعيد عن الاختلاط بشكل عام. إذا برجع لموضوعي اللي هو الصوم الطبي. أنا اليوم صائم طبيا اليوم الرابع، يعني الحمد لله رب العالمين. بشكل عام أحوالي جيدة، ضغط الدم عندي ممتاز، الخفقان ممتاز، نسبة الأكسجين بالدم ممتازة. طبعا أنا عندي أجهزة تابع نفسي لأني شيء ضروري هذا، طبعا كون الطبيبي مشرف عني عن بعد، فالأمر يجب أن يكون كذلك. بالنسبة للموضوع الإدمان على التدخين أو أي شيء آخر، يعني الواحد هاي فرصة إنه يتخلص منه. إذا مدخن يعني حابب إنه يتخلص، ممكن يقرأ أو يشوف طبيب يحكي له على هالنظام هذا، ممكن يفيده. لكن بالتجارب السابقة اللي حصلت يعني خلال دراسة مراكز الأبحاث الطبية بالولايات المتحدة، بروسيا، بألمانيا وبريطانيا وفرنسا، طبعا يعني هالأسماء حكررها ليش؟ لأنهم عندهم مراكز خاصة بهذا النوع من التطبيب. المهم برجع على أبو هاني. أنا طبعا لسه واضح يعني إنه ما زلت سمينا، يعني لسه 4 أيام ما شيء، يعني ما وصلت للهدف. لكن أنا حبيت إنه أعمل تقرير يومي أو رسالة يومية إني يبين فيها هذا الموضوع. هي عملية تحدي فوق 60، وقلت لكم إنه بدي أصنع شيء، وهذا الشيء ماشي فيه، البرنامج شغال وأنا ماشي على بركة الله. طبعا ما في خطر، ما في خطر، ما في خطر. الموضوع سهل، سلس، صعب، يعني كل المتناقضات بدي أحكيها، لأنه الأمر يتبع الإرادة حسب إرادتي أنا. لكني مستمتع، يعني زادت الساعات القراءة عندي، صار تفكيري أحسن، الفكرة اللي أنا قائم فيها عم تتطور يوم بعد يوم. بس هيك حبيت لكم هذا ما حصل معي اليوم. والوزن ما في داعي له، يمكن باليوم السابع بجيب ميزان معي وبحطه أمامكم وبزين، شوف الفرق يعني عن أول يوم ولليوم السابع. وأنا بفضل إني صور بالنهار، يعني حتى بالليل ما عندي إضاءة، مو معقول يعني يطلع بهالشكل هذا. ومعداتي بسيطة جدا، هي عبارة عن موبايل وكاميرا وزنها 120 جرام، شيء قليل نحيف خفيف لكنه يفي بالغرض. يعني الأحداث الغير متوقعة أو الشاذة نوعا ما، ممكن أي صورة، أي كاميرا، أي شيء تشتغل فيها. اليوم الخامس في صومي الطبي وتحدي الذات، تحدي فوق 60. مضى 4 أيام والخامس مضى، يعتبروا أنه مضى، لأنه مع غروب اليوم بعد 1 ساعة وربع بيكون بدأت اليوم السادسة. الأمر كان ماشي بشكل طبيعي جدا جدا وممتاز. لسه ما في تبدلات يعني ظاهرة على جسمي، يعني الكتل الشحمية هاي لسه ما تهدمت، يعني بدها وقت، لأن الزيادة كبيرة. يعني عندي يعني بحدود 50 كيلو، ولو أنه مش ظاهر علي. لكن أول المؤثرات اللي حتظهر بعد كم يوم هي على الوجه، لأن الوجه بينزل بسرعة وممكن يصير عندي شحوب حول العينين. إجمالا ما في أي مشكلة. أنا أتابع من قبل طبيبي
دكتور محمود البرشا، ونحن يعني على اتصال دائم وبنحكي بالموضوع هذا يوميا، وبيسألني شو صار معك، شو تبدلات، بنحكي بشكل مرئي. الحمد لله رب العالمين. يعني اليوم الخامس مضى، غدا يوم سادس، يعني بمشيئة الله إذا رب العالمين أعطاني عمر وكملت التجربة حتكون رائعة جدا بالنسبة إلي، كون فعلت شيء لنفسي على الأقل. طبعا أنا لا أتحدى أحد، لكن أحفز الشباب والشواب من الجنسين على مكافحة السمنة بأي طريقة يختارها. لكن طريقتي هي مو طريقتي أنا. طبعا هاي الأمر هذا ظهر كما حكى الدكتور الطبيب محمود البرشا عنه، حكى تاريخه كله بالمقابلات اللي عملناها قبل ما أقوم أنا بهذه التجربة. المهم أنا بخير، أتمنى أنكم تكونوا دائما بخير، وإن شاء الله سنلتقي غدا بإذنه تعالى. أتمنى لكم التوفيق، تمنوا لي التوفيق، وإن شاء الله على خير نلتقي. أنا بخير. السلام عليكم. اليوم هو اليوم السادس من تحدي الصوم الطبي، تحدي فوق 60 بالنسبة إلي. طبعا أتحدى نفسي وعم حاول إني أوثق هالحالة هاي. أنا الآن في الجزيرة المعجزة، جزيرة نخلة جميرة، ومنطقة الهلال غرب. حبيت إني اليوم تكون الرسالة كمان من نفس الجزيرة مثل الأيام اللي مضوا، وهالجزيرة تعني الكثير لي لأنه فعلا معجزة. المنظر خلفي جميل، وأنا باليوم السادس، وإن شاء الله يعني سوف أستمر بقية الأيام. أنا بخير، تبدلات تطورات جديدة ما في. حاليا ما في شعور بالجوع نهائيا. عطش ممكن، لكن أنا مستمر بشرب الماء، يعني هو شيء طبيعي. الماء يعني شيء عظيم، أكسير الحياة الماء. ما عندي شيء ضيفه يعني عن الأيام السابقة، سوى أنه الطعم يعني عم بيتغير شوي للأسوأ لأنه في طبقة جيرة عم تتشكل حول الأسنان نتيجة عدم المضغ وعدم. فالحل هو أنه استخدام فرشاة أسنان أو مسواك. يعني الأمر بسيط، وإن شاء الله غدا بيكون اليوم السابع. بكرة حأخذ وزني، حقيس الوزن كم وصلت. طبعا ما في تبدلات يعني جديدة ظاهرة كتير، لأنه 50 كيلو كما قلت قبل قليل، قبل يعني الأيام اللي فاتت. فحيبين هالشي بكرة، أنه بعد 7 أيام نهاية اليوم السابع حقيس وزني بالميزان، وحفرجيكم العملية قياس الوزن إن شاء الله. أنا في جزيرة النخلة، الجزيرة المعجزة، في حي أو منطقة هلال غرب، وطل على مارينا دبي. اليوم السابع من تحدي الذات في الصوم الطبي. أنا وعدتكم أنه اليوم تحديدا أني أخذ الوزن حتى نتحقق ماذا يحدث معي. يعني بعد 7 أيام يجب أن يحصل شيء. فسوف أقوم بقياس الوزن معكم.
الميزان استقر على 116.6. يعني بعتبرها عملية تصوير ناجحة في هذه الإضاءة الشديدة. طيب، سأبقي هذا التسجيل حتى أدخله على التسجيل الأصلي من أجل التوثيق. المهم 7 أيام، باقي 37 يوم، 33 أو 35 يوم. تحدي مستمر، تحدي نفسي. أنا بخير والحمد لله رب العالمين. أتمنى لكم التوفيق، أتمنى لي التوفيق، أتمنى لكم الخير دائما. أراكم على خير. أبو هاني، السلام عليكم.